والإخلاص تخريني إني العبد عبد الخديم سرت ضيفك يا ربي والإدلاق تخريني إني عبد لكونك وجه المسيح مثل المهاري يهدي جميعكم وأتى صلب الممدوح أهل البرايا
والنون لمن كساني والوان ورمني ياتي ساجلا الله والنون وبي ودي والوالي ومحمدتي بمرحبا بما قد فاق مزنون يا ربي يا ربي يا Yeah!